السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع البروبليم من ليكزام ناسيونال 2021 لا سيسيون نورمال. البروبليم هو هذا اللي قدامكم. البروبليم فيه 8 كيستيون. في هاد لا فيديو غادي نحاول نصحح معكم حتى لا كيستيون 6، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كيستيون 7 و 8. ونرجعوا دابا البروبليم تاعنا. دوك عطاونا لا فونكسيون تمايا نديفينيها على لانترفال 0 بلس لانفيني، ولكن ردوا معايا البال داك لانترفال راه فيرمي في الزيرو. بمعنى اخر لا فونكسيون اف الا كان اكس ستريكتومون بوزيتيف ها هي الفورمي، ولكن الا كان اكس ايكال 0 راه عطاونا لي ماشا 0 هي 0، و سي دو اف راه هو لا كورب دو لا فونكسيون اف. لا بروميير كيستيون. في la première question قالوا لنا montrer que f est continu à droite au point 0. شنو غنديرو؟ غادي نمشي نستعملوا لا ديفينيسيون، غادي نمشيو نكالكوليو لا ليميت كون x tend vers 0 à droite تاع f دو x، ونحاولوا نقارنوا ديك لا ليميت مع f تاع 0. الا لقيناها كتساوي f تاع 0 راه كونتينيو à droite، لقيناها ديفيرون دو 0 دونك راني با كونتينيو à droite. on a la limite quand x tend vers 0 à droite. علاش قلت هنا اكس سوبيريور ستريكتومون؟ لان قالوا لي في لا كيسيون غير ادروات تاع اف دو اكس ايتيغال لا ليميت كون اكس طون فير 0 ادروات، وغادي نمشي نرومبلاسي ديك اف بداكشي اللي كتساوي. مزيان غادي نمشي نعوض لا ليميت تاع دوز اكس 0 ادروات راه هي 0، ولا ليميت تاع هادي بلا ديك دو الا عوضنا راه غادي نلقاو فورم انديتيرميني، الا عوضنا غادي نلقاو فورم انديتيرميني، ولكن راه عندنا بروبريتي كتقول لنا شحال كتساوي ديك لا ليميت. هي هادي اللي كاينه في الكور، هي لا بروبريتي 3. غير هنا عندي بسي، عندي الفاريابل تما سميتو بسي، يعني هنا عندي الفاريابل سميتو اكس. دونك لا ليميت غتكون كتساوي هي 0 موان 0 اللي هي 0. وشنو هي اف تاع اشنو هي 0؟ هاد 0 هادي راه هي لي ماج تاع 0. هاي علاش هاد لا ليميت كتساوي بعدا 0؟ نقول علاش. كار لا ليميت كون اكس طون فير 0 ا دروات تاع اكس الين دو اكس هذا راه لا شفتوها هي 0، اي لا ليميت كون اكس طون فير 0 ا دروات تاع دوز اكس هادي راه ما فيهاش مشكل، حطينا هي 0. دوك اشنو لقينا هاد لا ليميت ا دروات كتساوي اف تاع 0. اش غنقول؟ دونك اشنو؟ دونك اف مالها اي كونتينيو ا دروات اون 0 ولا او بوان 0. مزيان. La question 2 A. قالوا لي تما كالكولي لا ليميت بلس لانفيني. On a la limite quand x tend vers plus l'infini تاع f de x تيكال لا ليميت quand x tend vers plus l'infini. غادي نمشي نرومبلاسي f بداكشي اللي كتساوي. لاحظوا معايا الا مشينا عوضنا لا ليميت بلس لانفيني تاع الين دو اكس هي بلس لانفيني، بلس انفيني هي بلس انفيني، بلس انفيني بلس انفيني عطينا بلس انفيني، وهذا عطينا موال انفيني. من اخر لا عوضتي غادي تلقى بلس انفيني موال انفيني، وهذه راها فورم انديتيرميني. دونك اش غندير؟ غنمشي نعوض بداكشي اللي عطاني لانفيني هنا ولا انفيني هنا باش ما تبقاوش عندي جوج. دونك شكون اللي عطاني هنا لانفيني؟ هنا اكس وهنا كاينه تا اكس، دونك عندي هنا دوز اكس وهنا دوز اكس غادي نفاكتوريزي بها، وغنشوف واش غيوقع، واش تحيد فورم انديتيرميني ولا باقي. دونك عندي دوز اكس هنا وهنا غادي نفاكتوريزي بها، غتعطينا هي الين دو اكس موان زا. دونك لا ليميت تاع هادي هي بلس انفيني، ولا ليميت تاع هادي هي بلس انفيني موان زا اللي هي بلس انفيني نيت. وغنقول علاش.
car la limite quand x tend vers plus l'infini تاع 2x هذه كتساوي plus l'infini et la limite quand x tend vers plus l'infini تاع ln du x هذه تا هي راها plus l'infini. داكشي علاش درت هنا plus l'infini. ندوز لا كيسيون B. La question B قالوا لنا الا رديتو معايا البال هنا كالكولي لا ليميت بلس انفيني تاع اف دو اكس لقينا هي بلس انفيني دونك الا بغيت نيوتيلي لي برونش انفيني الا عقلتو على واحد الخطوط تاع لي برونش انفيني شنو كنديرو كنمشيو نديرو لا ليميت في الانفيني هنا في هذا الحال عندي بلس انفيني تاع اف دو اكس على اكس دونك هذا هو الهدف من ديك لا كيسيون بي قالوا لنا تما كالكولي لا ليميت بلس انفيني تاع اف دو اكس على اكس اون ا la limite quand x tend vers plus l'infini تاع f de x على x est égal à شنو la limite quand x tend vers plus l'infini وغادي نرومبلاسي f بداكشي اللي كتساوي ولكن ما تنساوش غادي نمشي نستعمل هاد الفاكتوريزاسيون هادي بلا ما نحطها ونعاود نعمل كلشي على هاد x هادي هنا بويسكو هنا عندي البرودوي دونك غتمشي لنا هاد x مع x غتبقى لنا هي لا ليميت بلس انفيني تاع شنو تاع دو لو دو فاكتور تاع ان دو اكس موان سا هنا لا ليميت بلس انفيني تاع الالين راه هي بلس لانفيني ودوك عطاتينا بلس انفيني موان زان بلس لانفيني بلس ان ريال اللي هو في هذه الحاله موان زان كتبقى بلس لانفيني بلس لانفيني فوا ان ريال ستريكتومون بوزيتيف راه هي بلس انفيني نقدر نقول علاش لان لا ليميت بلس لانفيني تاع ln دو اكس تيكالا بلس لانفيني مزيان اشنو قالوا لي تمايا قالوا لي بوي انتربريتي جيوميتريكمون لو ريزولتا اوبتوني ولا لو ريزولتا دونك اش غندير هنايا اون لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع اف دو اكس داكشي اللي حسبنا في لا كيسيون ا لقينا هي بلس انفيني وملي حسبنا لا ليميت بلس انفيني تاع اف دو اكس على اكس لقينا هي بلس انفيني دونك هاد جوج تاع لي كونديسيون اش غايقولوا ليا غايقولوا ليا بان سي دو اف راه ادمي لاكس ديزوردوني كوم برونش بارابوليك او فوازيناج دو بلس انفيني دونك هادشي اللي غندير دابا هاد دونك هادي هي لانتربريتاسيون جيوميتريك دونك سي دو اف لا كورب دو لا فونكسيون اف مالو ادمي لاكس ديزوردوني ولا نقدر ندير نوطاسيون تاعو او ايغريك كوم شنو كوم برونش بارابوليك اشنو او فوازيناج هاد في هادي كنقصد بها الفوازيناج دو بلس لانفين مزيان نمشي معكم دابا لا troisième question قالوا لي تمايا في لا كيسيون ا كالكولي لا ليميت تاع اف دو اكس على اكس كون اكس طون فير 0 بلس ومن بعد نديرو لانتربريتاسيون جيوميتريك نمشيو نبداو هذا نكالكولي لا ليميت نشوف واش غيخرج لنا اون لا ليميت كون اكس طون فير 0 بلس تاع اف دو اكس على اكس تيغال شنو لا ليميت كون اكس طون فير 0 بلس غنمشي نستعمل عاوتاني هادشي اللي درت هنايا دونك شحال عطاتينا هنايا نمشي ندوز نيشان لهادي حيت اف دو اكس على اكس عطاتينا هي هادي دونك عطاتينا هي دو فاكتور تاع ln دو اكس موان وهنايا علاش عندي الحق نسامبليفي لان هاد اكس راه ماشي كيساوي زيرو اكس غير كيقرب لزيرو راه ديفيرون دو زيرو دونك عندي الحق نسامبليفي دونك غنوصل لهاد الميم ريزولتا هادي مزيان غنقول دابا لا ليميت شحال كتساوي لا ليميت كون اكس طون فير 0 بلس تاع الالين شحال كتساوي موال لانفيني موان زان هي موال لانفيني فوا ريال ستريكتومون بوزيتيف كتبقى هي موال لانفيني وغنقول علاش كتساوي موال لانفيني كار لا ليميت كون اكس طون فير 0 بلس تاع الالين دو اكس هذه هي
موال لانفين. مزيان. دوك انا كالكوليت لا ليميت لقيتها هي موال لانفيني. ندوز دابا لديك لانتربريتاسيون، ولكن قبل ما ندوز لانتربريتاسيون خصكم تلاحظوا معايا واحد الحاجه. هذيك لا كيسيون راه بحال قالوا لنا تما في ديك لا كيسيون ملي قالوا لنا كالكولي ديك لا ليميت، بحال قالوا لنا étudier la dérivabilité تاع la fonction f في الزيرو ادروات. On a la limite quand x tend vers 0 à droite تاع f du x على x لقيناها هي موال لانفين. سي اي سولمون سي. La limite quand x tend vers 0 plus تاع f du x هنايا نقدر ندير موان 0 وغناخد ديك 0 هي اف تاع 0. عاوتاني هنا كاين هاد اكس، نقدر ندير اكس موان 0. شحال كتساوي هاد لا ليميت؟ كتساوي موال لانفين. مزيان. الوغ شنو هادشي نورمالمون مطلوب في السؤال انا غنزيدو. الوغ شنو نقدر نقول بان اف مالها راها ني با ديريفابل à droite au point 0. دابا عاد غندوز لانتربريتاسيون. غندير هنا كون لا ليميت كون x tend vers 0 plus تاع f du x moins f de 0 على x moins 0 égale à moins 1. الوغ هاد لا ليميت هادي كتساوي موال لانفيني. دونك قلنا بان اف راه ني با ديريفابل ا دروات في البوان 0 ولا في البوان دابسي 0. الانتربريتاسيون اش كيعني؟ ديما ملي تلقى بان شي لا ليميت هنايا ني با ديريفابل وتلقى بالضبط لانفين، وهنا عندنا في هاد الحاله غير ا دروات، دونك راه سي دو اف ادمي يون دومي tangente verticale. Donc si de f admis une demi. علاش قلت دومي؟ لانه عندي هنا غير ادروات من دومي tangente. كي دايره الدومي tangente verticale dirigé. دابا واش ديريجي فير لو هو ولا فير لو با؟ مزيان. لاحظوا معايا واحد الحاجه. شنو هو هذا؟ هذا راه هو لو تو دو فارياسيون اونتر اكس و 0، وهاد اكس هذا راه كيقرب ل 0 ادروات. معنى اخر هاد لو تو دو فارياسيون راه هو لو تو دو فارياسيون او فوازيناج دو 0 ا دروات. لو تو دو فارياسيون اش كيعطينا؟ كيعطينا لو سونس دو فارياسيون تاع لا فونكسيون اف. مزيان. دونك ها هي نسيبوزي بان هذه هي البوان عندنا في هذه الحاله غتكون هي 0 او ليماج تاع 0 راه هي 0. دونك البوان فين عندنا الدومي تونجونت راه هي البوان هي لوريجين تاع الروبير 0 0. مزيان. عندنا دومي تونجونت غير ادروات، دونك يقدر يكون دومي تونجونت بحال هكا، يقدر يكون ديريجي فير لو هو ولا يقدر يكون ديريجي فير لو با. علاش درت هاد اللعيبات لهاد الجي؟ لانني عارف راني كندوي غير ادروات. مزيان. دونك كاينين جوج حالات. يقدر يكون هاد دومي تونجونت قلنا ديريجي فير لو بمعنى اخر سي دو اف غيكون بحال هكا، ويقدر يكون ديريجي فير لو با بمعنى اخر سي دو اف غيكون بحال هكا. مزيان. غنرجعوا لهاد لو تو دو فارياسيون او فوازيناج دو 0 ادروات. فين كيقرب لموال لانفيني. دونك لو تو دو فارياسيون كيقرب لموال لانفيني، دونك كيدير هو واش ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف؟ كيقرب لموال لانفيني، دونك اوتوماتيكمون راه غيكون ستريكتومون نيجاتيف. معنى اخر لا فونكسيون اف كيفاش غتكون او فوازيناج دو 0 ادروات؟ واش غتكون ستريكتومون كرواسونت ولا ديكرواسونت؟ غتكون ستريكتومون ديكرواسونت لان لو تو دو فارياسيون كيقرب لموال لانفيني. دونك راه ما كاينش هاد الكا، دونك غتبقى لنا غير هادي اللي اثرت عليها. دونك هاد دومي تونجونت راه ديريجي فير لو با، ديريجي فير لو با فاش من بوين
او بوان 0 0 وغنزيد ادروات. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، وهادشي غيبان لنا من بعد ملي نديرو سي دو اف. نمشي دابا لا كيسيون بي. لا كيسيون بي قالوا لي كالكولي اف بريم بوغ توت اكس ابارتيان لداك لانترفال اوفير. الا رديتو معايا البال هنا الزيرو خارجه. علاش الزيرو خارجه؟ لان لا فونكسيون اف راني با ديريفابل ادروات في البوان زيرو. بمعنى اخر اف بريم لا فونكسيون ديريفي ما غاديش تكون مديفينيها في الزيرو، داكشي علاش حيدوها تمايا. دونك قبل هنا ما نكالكولي اف بريم غنمشي بعدا نمونطري بان اف راه ديريفابل على داك لانترفال اوفير تمايا. نرجعو لا فونكسيون اف نشوف كيشنو فيها. دابا عندي غير لانترفال اوفير دونك غنخدم غير بالصيغه الاولانيه. مزيان قلنا لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس دوز اكس هادي فونكسيون بولينوميال دونك غتكون ديريفابل على هاد لانترفال هذا اللي هو عطانا في لا كيسيون. مزيان قلنا ولا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس اللي عنده اكس من اخر لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان هادي راه اون سي بانها راه ديريفابل على سون انسومبل دو ديفينيسيون اللي هو لانترفال اوفير 0 بلس انفيني. مزيان دونك هنا عندي دو فونكسيون ديريفابل على ميم انترفال دونك البرودوي تاعهم عندنا هاد لا بروبريتي في الكور غادي تكون ديريفابل. دونك لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس البرودوي تاع هاد دو فونكسيون كتبقى ديريفابل على هاد لانترفال هذا. مزيان الوغ دونك هادي ديريفابل وهادي ديريفابل على ميم انترفال دونك لا ديفيرونس تاعهم غادي يبقى ديريفابل. الوغ شنو لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس هاد لا ديفيرونس شنو سميتها تما؟ سميتها اف. دونك لا فونكسيون اف اللي كتاسوسي لاكس هاد لا ديفيرونس هذا مال هادي اي dérivable sur l'intervalle ouvert 0 plus infini. دونك هنا مونطريت بان اف راها ديريفابل على هاد لانترفال. دابا عاد غنمشي دابا لا فونكسيون ديريفي غتكون مديفيني هاد لانترفال. دونك سوا دابا لا فونكسيون اف راه ديريفابل على لانترفال دونك غناخد اكس ابارتي لهاد لانترفال. قلنا ناخد ورقة جديدة. قلنا شنو اف بريم دو اكس اتيكال ماشي. يلا تبعو معايا. عندي هنا البرودوي عندي دو فوا واحد الفونكسيون اللي هي اكس اللي ندو اكس بويسكو عندي البرودوي دونك ديك لا كونستونط غادي تبقى ها هي. مزيان دابا كندوي غير على هاد. دابا هاد اكس فوا اللي ندو اكس راها برودوي تاع دو فونكسيون. شنو هو لا ديريفي تاع البرودوي؟ هو لا ديريفي تاع الاولى اللي هو واحد فوا الثانيه كنخليوها ها هي بلوس دابا اللي ديك الاولى غادي نخليها وغندير لا ديريفي الثانيه. شنو هي لا ديريفي تاع ال دو اكس؟ هي 1 سور اكس. مزيان دابا شنو درت غير لا ديريفي تاع هادي. دابا عاد غندوز لا ديريفي تاع موان 2 اكس. لا ديريفي تاع هادي راه هي موان 2. عندي هنا 2 غادي نفاكتوريزي بها. اش غيبقى؟ غتبقى لنا ال دو اكس. هنا لا ديت بها عندي البرودوي دونك غتبقى بلس 1 وما تنساوش راه فاكتوريزيت ب 2 دونك غتبقى موان زا. هاد الان مع موان زا غتمشي دونك غتبقى لنا هي 2 ال دو اكس. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دونك هذه هي لا فونكسيون ديريفي تاع لا فونكسيون اف pour tout x appartient à l'intervalle ouvert 0 plus infini. La question C est adressée le tableau de variation.
on a دونك باش ندريسي الطابلو دو فارياسيون تاع لا فونكسيون اف غنمشي ندير بعدا طابلو تسين تاع لا فونكسيون ديريفي اللي هي اف بريم. شوفوا معايا شنو غنحتاج. غنحتاج بعدا واحد لاكاز تاع اكس، وغادي نحتاج تاع الا رديتو البال دابا الهدف تاعي هو ندير طابلو تسين تاع اف بريم. اشنو فيها؟ فيها هادو وفيها الين دو اكس. ندير بعدا الين دو اكس وعاد من بعد ندير اف بريم، ومن بعد ما ندير طابلو تسين تاع اف بريم نقدر نجبد دابا لي فارياسيون تاع لا فونكسيون اف بارابور ا اكس. مزيان. لا فونكسيون اف فين مديفينيها من لانترفال زيرو داخله حتى البلوس انفيني، ولكن ردوا معايا البال عفاكم. لا فونكسيون الين راه ما مديفيناش في الزيرو، ولا فونكسيون اف بريم حتى هي ما مديفيناش في الزيرو، ولكن لا فونكسيون اف راه مديفينها في الزيرو. داكشي علاش ما ديك السيره بالاحمر. مزيان. هاد الالين بوحدها، هذيك الالين هذيك الجوج ما غاديش تاثر. علاش؟ لان دو راه ستريكتومون بوزيتيف. ديك الالين فين كتانولا؟ غنرجعوا لو كور تاع لا فونكسيون الين. مزيان. شوفوا معايا لو سين تاع الالين فوقاش الالين كتساوي زيرو. الالين دو اكس ايكال زيرو كون اكس ايكال 1. دونك ملي يكون اكس ايكال 1 لا فونكسيون الين راه كتانولا. في لانترفال 0 1 كي دايره راه كتفاريي الالين من موانزه حتى لزيرو، من اخر راه ستريكتومون نيجاتيف. وغير اكس كيفوت ل1، غير اكس كيفوت ل1 كيفاش كتولي الالين؟ كتولي ستريكتومون بوزيتيف. دونك اف بريم شنو غندير الالين باش نلقى اف بريم؟ غادي نمولتيبلي في 2. دونك ملي غادي نمولتيبلي في 2 ما غاديش يتغير هادشي، حيت 2 هي تنغير ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. دابا لي فارياسيون تاع اف بريم ستريكتومون نيجاتيف، دونك لا فونكسيون غتكون ستريكتومون ديكرواسونت، وهنا ستريكتومون بوزيتيف على لانترفال 1 بلس انفيني، دونك غتكون ستريكتومون كرواسونت. اش بقى لي دابا؟ بقى لي نعمر هادشي. ليماج تاع زيرو راه هي زيرو، ليماج دو 1 غنمشي نحسبها بالنسبه لو سين تاع الالين يقدر يبان لك غير من لا كورب. بين 0 و 1 راه ستريكتومون نيجاتيف، ومن 1 بلس انفيني راه ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. بالنسبه ليماج دو 1 عطاتينا هنا 0، عطاتينا موان 2. وبالنسبه لا ليميت بلس انفيني راه حسبناها، هي لقيناها هي بلس انفيني. هذا راه هي موان 2. مزيان. نمشي دابا لا كيسيون 4. كيسيون 4 قال لنا تمايا ريزودر دون لانترفال اوفير 0 بلس انفيني لي زيكواسيون. نبدا بديك ليكواسيون الاولانيه. دونك اول حاجه غندير قالوا لي ريزودر دون ديك لانترفال، دونك غندير سوا اكس ابارتيال داك لانترفال اللي عطاوني. قلنا ليكواسيون الاولانيه هي اف دو اكس ايكال 0. نمشي بلي زيكيفالونس سي سولمون سي. غنمشي نعوض اف بداكشي اللي كتساوي هي 2 اكس الين 2 اكس موان 2 اكس ايكال 0 سي سولمون سي. هاد سي سولمون سي راه ماشي كتعجبني وكنكتبها، راه ديما عندي الحق نمشي وعندي الحق نرجع. دونك من هنا عندي الحق نمشي، هادشي اللي غندير دابا عندي الحق نرجع. غادي نفاكتوريزي بجوج اكس هنا موان 1 ايكال 0. دونك البرودوي ايكال 0. اش كاين هادشي؟ بان 2 اكس ايكال 0 اولا و داكشي الاخر الكونتيتي الاخرى اللي هي الين 2 اكس موان 1 ايكال 0. هادي غتعطينا 2 اكس ايكال 0. 2 راه ما كتساويش 0، دونك اكس ايكال 0.
وهنايا غتعطينا ln دو x إيكال 1 سي اي سولمون سي. دوك هنا غنلقاو x إيكال 0 و هنايا نقدر هادي راه معروفة x إيكال او، ولا دخل هنا ليكسبونونسيال ولا ليكسبونونسيال. اكسبونونسيال تاع الالين بيسكو ليكسبونونسيال راه هي لا فونكسيون ريسيبروك تاع الالين، دوك غتعطينا x وهنا غتعطينا اكسبونونسيال دو 1 راه هي او ولا هي اكسبونونسيال دو 1. مزيان تبعوا معنا واحد الملاحظه. دونك لونسومبل سوليسيون راه ماشي هي 0 او، لا خصكم في هاد لي سوليسيون تاخذوا غير هادوك اللي كاينين هنا في لانترفال. دونك غنقول هنا كوم ولا بويسكو كوم او. واش او كاينه في هذا لانترفال؟ وي اي، ولكن ردوا معايا البال هنا زيرو راه خارجه، بمعنى اخر ليليمون زيرو راه هنا بارتيان با لهاد لانترفال. دونك لونسومبل سوليسيون دو لانترفال زيرو بلس انفيني شحال كيساوي؟ هاد اس اش كنقصد بها هي لونسومبل سوليسيون تاع هاد ليكواسيون. شحال لقينا من الحل؟ غيبقى غير هاد الاو هذا. خصكم تردوا لبال هاد القضيات مزيان. نمشي ليكواسيون الاخرى. ميم شوز عاوتاني هنا سوا اكس ابارتيان اون. غندير هنا ليكواسيون اللي عطاونا هي اف دو اكس ايكال اكس سي سولمون سي. غادي نعوض اف بداكشي اللي كتساوي ايكال اكس. غنرجع لاكس لهنا غتعطينا هي موان 3 اكس ايكال 0 اللي باش ممكن نفاكتوريزي هنا هي باكس. غتبقى لنا موان 3 ايكال 0. دونك البرودوي تاع جوج تاع لي كونتيتي ايكال 0 كيعني بان الاولى ايكال 0 او لا تقدر حتى الثانيه تكون ايكال 0. هنايا غنبقى غادي بشويه غادي تلقاو بان الين دو اكس ايكال 3 سور 2. نكمل هنا باش تلقى اكس غادي ندخل لا فونكسيون ريسيبروك تاع الالين اللي هي اكسبونونسيال. دوك غنلقى اكس ايكال او ولا اكسبونونسيال تاع 3 سور 2 ولا نقدر نقراها او على بيسونس 3 سور 2. مزيان بنفس الطريقه عاوتاني هاد ليليمون زيرو راه ما كاينش في هاد لانترفال، ولكن هادي اكسبونونسيال 3 سور 2 راه كاين في هاد لانترفال. دونك غيبقى لنا حل واحد. واخا نكتب هنا باش ما نعاودش. دونك l'ensemble de solutions dans l'intervalle 0 plus l'infini. اش كنقصد بهذا اس 0 plus l'infini هي l'ensemble de solutions تاع هاد ليكواسيون. شحال من ليليمون عندنا في هاد لونسومبل؟ واحد اللي هو اكسبونونسيال تاع 3 سور 2. مزيان وهذيك ليكسبونونسيال 3 سور 2 راه عطاونا تقريبا شحال كتساوي. ها هي تقريبا صافي هي 4.5 غير تقريبا. هذيك 4.5 راه لا فالور ابروشي ماشي لا فالور اكزاكت. مزيان دابا شنو قالوا لي في ديك لا كيسيون اللي من بعد؟ قال لنا تمايا كونستروير سي دو اف دون لو روبير اورتونورمي او اي جي. قال لك تمايا غناخذوا بان ليكسبونونسيال تاع 3 سور 2 تقريبا هي 4.5. بالنسبه لا كورب راه فايت كونسترويتو هو هذا. مزيان نقول لك اشنو هما الحوايج اللي خصك دير باش تاخذ كاع لي بوين تاع هاد لا كورب. يلا تبعوا معايا. اول حاجه خصك تكونستروي هاد دومي طونجونت اللي هو ديريجي فير لو با. دونك الا لاحظتوا هنايا راه عندي هنا واحد دومي طونجونت. هذه اول حاجه. مزيان عندنا ليماج تاع زيرو هي زيرو ها هي. مزيان ليماج دو 1 راه هي موان 1. ليماج دو 1 هي ليماج اودي دو 1 هي موان 2. مزيان غنرجعوا للطابلو دو فارياسيون. الا رديتو معايا البال في الطابلو دو فارياسيون اف بريم تانولات في 1. ديما ملي تكون عندك اف بريم كتانولا في شي اليمون اش كيعني هادشي؟ كيعني بان السي دو اف في البوان دابسيس داك ليليمون
او ليماج تاعو ودوردوني ليماج تاع داك ليليمون، غادي يكون عندك واحد طونجونت كي داير اوريزونتال. ها هو طونجونت اوريزونتال. مزيان. وما تنساوش بان لا فونكسيون راه هادي كرواسونت، من بعد غادي تلقى قلنا طونجونت اوريزونتال ومن بعد غتولي كرواسونت. مزيان. وما تنساوش بان راه مونطرينا بان سي دو اف راه ادمي لاكس ديزوردوني كوم برونش بارابوليك. الا لاحظتوا سي دو اف راه غادي وكيبعد على لاكس ديزوردوني بهاد الطريقه هادي. من هنا راه كيبان بان سي دو اف راه ادمي لاكس ديزوردوني كوم برونش بارابوليك، غادي وكيبعد منه بهاد الطريقه هادي. مزيان. الحاجه اخرى اللي خصك دير، غنرجعوا لهاد لي زيكواسيون هادو، حيت دوك لي زيكواسيون ديك لا كيسيون ا هي اللي غتساعدنا باش نكونسترويو لا كود. مزيان. درنا ليكواسيون اف دو اكس ايكال 0، لقينا لو سوبل سوليسيون هي او. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان السي دو اف على هاد لانترفال هذا، السي دو اف على هاد لانترفال غادي يقطع لاكس ديزوردوني، لاكس دي زابسيس. علاش لاكس دي زابسيس؟ لان عندي هنا زيرو. شنو هي ديك زيرو؟ راه هي تقدر تشوفها بحال هكا ايكغيك ايكالا زيرو. هاد اف دو اكس شنو كتمثل جيومتريكمون؟ كتمثل سي دو اف، وهاد زيرو كتمثل ايكغيك ايكالا زيرو، بمعنى اخر لاكس دي زابسيس. دونك فين غادي تقطع السي دو اف مع لاكس دي زابسيس في هاد لانترفال؟ فين غادي يتقاطعوا؟ غادي يتقاطعوا في البوان دابسيس او. ها هي البوان دابسيس او. وشنو هو لوردوني؟ اش من بوان هي او زيرو. علاش؟ لان كنقلبوا على لي بوان دانترسيكسيون بين سي دو اف ولاكس دي زابسيس. كاع لي بوان اللي كاينين في لاكس دي زابسيس لوردوني تاعهم راه كيساوي زيرو. دونك هادي اش ممكن تجبد منها جيومتريكمون؟ بان سي دو اف راه غادي يتقاطع مع لاكس دي زابسيس في واحد البوان. هي هادي. هاد البوان شنو هو لابسيس تاعها؟ هو او. منين جبت ديك او؟ ها هي. وبالنسبه للاردوني راه غيكون هو زيرو. مزيان. شنو حاجه اخرى غنمشي نشوفوا هادي اف دو اكس ايكال اكس. اشنو كتمثل هاد اف جيومتريكمون؟ سي دو اف. وشنو كتمثل هاد اكس؟ غتمشي تكونستروي لا دروات ولا لا فونكسيون نقدر نسميها اللي كتاسوسي لاكس اكس نيت، حيت عندي هنا اكس. ها هو هذا. وعلاش بالضبط نشهدوا؟ لان غنحتاجو من بعد في لا كيسيون، في لا اش من كيسيون، في لا كيسيون 7. مزيان. دابا هاد جوج تاع فين كيتقاطعوا؟ ردوا البال راه كيتقاطعوا حتى في زيرو، ولكن هنا ما غاديش ندوي على زيرو لان اصلا ما داخلاش هنا. مزيان. فين غادي يتقاطعوا؟ غادي يتقاطعوا في البوان. ها هو لابسيس تاعها. اشنو هما بعد اللي غيتقاطعوا؟ قلنا سي دو اف مع لا دروات ديكواسيون ايكغيك ايكال اكس. فين غادي يتقاطعوا؟ في واحد البوان. ها هو لابسيس. وشنو هو لوردوني؟ لوردوني هو النيت، لان ملي غناخذ ايكغيك هي اكس النيت. ها هي البوان. مشيت علاش؟ لان هذه كتساوي 4.5. دونك هذه هي البوان. دونك هاد ليكواسيون اش غادي تعطينا جيومتريكمون؟ بان سي دو اف او لا دروات ديكواسيون ايكغيك ايكال اكس راه غادي يتقاطعوا في واحد البوان دابسيس. ها هو لابسيس تاعها اللي كيساوي تقريبا 4.5. ها هو داكشي علاش درت ما عرفتش كيبان لكم هادو ولا لا. مزيان. هذا هو لا كورب دو لا فونكسيون. نمشي لا كيسيون 5. La question 5 قالوا لنا en utilisant une intégration par partie montrez que. Donc montrons que بغينا نمونطرو بان لانتيغرال من 1 حتى ل تاع x ln de x d du x est égal à شنو 1 plus e au carré على 4. قالوا لنا لا ميثود اللي هي بار بارت. غنمشي نشوف لي فونكسيون اللي كاينين في هاد لانتيغرال. كاينين جوج، كاين بيناتهم البرودوي.
كاينه اكس وكاينه الين دو اكس. غنمشي نشوف واش ممكن نستعمل ديك اللعبه تاع البيس. هاد قلنا كنقصدوا بها لا فونكسيون ريسيبروك تاع الطونجونت اللي هي ارك طونجونت. نتوما ما عندكمش بالنسبه لي بي سي و سي في تي. غتبقى لنا ديك البيس، هذيك ال كنقصدوا بها لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان اللي هي الالين، بي لي بولينوم، او اكسبونونسيال، وهذيك اس كنقصدوا بها لي 3 فونكسيون تريغونومتريك اللي كتعرفوا نتوما اللي هي السينوس الكوس والطونجونت. هاد البيس اش كتقول لي؟ ملي يكون عندك البرودوي فينا هي اللي غتاخذها. دوك غندير هنا اون بوز، غناخذ يو دو اكس. علاش اكس؟ لان الفاريابل عندي هو اكس، وغناخذ في بريم. دابا فين هي اللي غناخذها يو وفين اللي غناخذها في بريم؟ هادي راه ماشي يو بريم، هادي راه في بريم. البيس اش كتقول لك؟ غتمشي في هاد لو سونس بعدا تيكونوا هاد لي فونكسيون اللي كاينين هما اللي دابا راه عندي بولينوم وعندي الين، دونك عندي الحق نستعمل هاد البيس غادي تفيدنا. دونك فين اللي غناخذها يو؟ هي ديك الاولى اللي هي الالين، حيت الالين هي اللي سابقانا، وديك اكس غناخذها هي في بي. الوغ دونك بار بارتي عندي يو غادي نحتاج ليو بريم، وهنا عندي في بريم غادي نحتاج لسا فونكسيون بريميتيف، غادي نحتاج لفي حيت عندي هنا في بريم. دونك يو بريم دو اكس لا فون لا ديريفي تاع الالين راه هي الين دو اكس بالضبط. الين دو اكس راه هي 1 سور اكس، ولكن الا كانت الالين تاع شي حاجه كدير لا ديريفي تاع ديك الحاجه على ديك الحاجه. بالنسبه ليون بريميتيف تاع اكس راه هي 1 سور 2 اكس او كاري. بغيتي تفيريفي ديريفي هادي وشوف واش غتلقى اكس، غتهبط ديك جوج وغتمشي وغتبقى لك هي اكس. مزيان. الوغ d'après une intégration par partie, on trouve que غادي نلقاو بان هاد الانتيغرال من 1 حتى ل او تاع اكس الين دو اكس دي دو اكس انتيغال. شنو غنحط هنا؟ غنحط يو في اللي هي غتعطينا الين دو اكس فوا اكس او كاري سور 2 موا لانتيغرال من ميم لي بورن هنايا تاع شنو؟ تاع هاد الجهات اللي لقيت هنايا. دوك عطاتينا ردوا معايا البال، كان عندي واحد المو هنا، انا غندير البرودوي. دوك عطاتينا 1 سور 2 وغتعطينا اكس او كاري على اكس، وما تنساوش عفاكم دي دو اكس. هنا هادي ساهله، غير كنديرو ليماج تاع البور الفوقاني بار هاد لا فونكسيون موا ليماج دو 1. نبدا. دوك عطاتينا الين دو او فوا او او كاري سور 2 موا ليماج دو 1. ليماج دو 1 غتعطينا الين دو 1، الين دو 1 راه هي 0، دوك عطاتينا موان 0. مزيان. هنا هاد ان دومي نقدر نخرجها، دوك غتخرج لنا موان 1 دومي لانتيغرال من 1 تاع او. هنا ملي غادي نسامبليفي غتبقى لنا اكس دي دو اكس. مزيان. دونك هنا الين دو او راه هي 1، دوك غتبقى لنا او او كاري سور 2 موان 1 سور 2. واشنا هي يون بريميتيف تاع اكس؟ راه فايت درناها. يون بريميتيف تاع اكس راه هي شنو؟ هي 1 سور 2 اكس او كاري. هنا ليماج تاع البور الفوقاني غتعطينا هي او كاري سور 2 موا ليماج دو 1 غتعطينا هي 1 سور 2. مزيان. ما تنساوش راه خصنا نلقاو داكشي اللي عطاونا تمايا، خصنا نلقاو هاد العجبال. دونك عطاتنا هي او كاري سور 2، غادي نحاول نديفلوبي بموان 1 سور 2. دوك عطيتنا موان 1 سور 4 ولا عطاتنا او كاري على 4، وهنا الموان مع الموان عطاتنا بلوس 1 سور 4. دونك راه قربنا. هنا باش نرجع الدينوميناتور كوما غادي نملتيبلي هنا في 2 وهنا في 2. دوك عطاتينا كلشي على 4.
هنا 2 او كاري موان او كاري اللي هي او كاري، وهنا غتعطينا بلس 1، وهو داكشي اللي قالوا لنا ما تنساوش بان لا سوم راه كوميتاتيف. نقدر نقلبهاش مزيان. ندوز معكم لا كيسيون بي. قالوا لنا اون ديدويغ لانتيغرال من 1 تاع او تاع اف دو اكس دي دو اكس. مزيان. هو لانتيغرال من 1 تاع او غنمشي نعوض اف دو اكس بداكشي اللي كتساوي هي دو اكس الين دو اكس موان دو زيكس، هادشي كامل دي دو اكس. مزيان. دابخي عندي هنا الموا، دابخي لي بروبريتي تاع لانتيغرال نقدر نفرق. دوكا تعطينا هو لانتيغرال من 1 تاع او تاع دو اكس الين دو اكس دي دو اكس موا لانتيغرال كون كانت هنا بلوس غندير هنا بلوس تاع دو زيكس دي دو اكس. مزيان. الا رديتو البال قالوا لي غير اون ديدويغ، دونك غنستعمل شي حاجه درناها. ردوا معايا البال هاد اكس الين دو اكس راه هو داكشي لانتيغرال اللي حسبنا في لا كيسيون ا. دونك هاد دو دابري لي بروبريتي تاع لانتيغرال ملي تكون عندك شي كونستونت ولكن خص يكون فيها البرودوي، ماشي تكون دو بلس شي فونكسيون، لا تكون دو فوا شي فونكسيون، لا تكون شي كونستونت فوا شي فونكسيون. ديك الكونستونت عندك الحق تخرجها ولكن خص يكون البرودوي عافاكم. دونك دو غتخرج غتعطي لا لانتيغرال من 1 تاع او تاع اكس الين دو اكس دي دو اكس موا. وهادي باش نحسب هاد لانتيغرال هذا خصني يون بريميتيف تاع دو زيكس. يون بريميتيف تاع دو زيكس راه كنعرفوها، هاد الموا هي اللي هي اكس او كاري. علاش؟ لان الا ديريفيتي اكس او كاري غنلقى دو زيكس. مزيان. دوكا تعطينا دو، وهاد لانتيغرال هذا راه فايت حسبناه هو 1 بلس او او كاري على 4 موا. ديما دير ليماج تاع هاد الموا ها هي، دير ليماج تاع البور الفوقاني موا ليماج. دوكا عطينا او كاري موان زان او كاري اللي هي 1. ضروري من لي بارونتيز، الا ما درتيش لي بارونتيز غتكون غلطي، حيت الا ما بغيتيش دير لي بارونتيز خصك دير هنا موا او كاري بلس 1. مزيان. دونك هنا الا لاحظتوا معايا كاينه دو هنا كاينه، نقدر نسامبليفي بواحد دو ونقدر هنايا نفاكتور نرجع الدينوميناتور كوما اللي هو دو. دوك عطينا دو او كاري موان زان على دو. دوك عطينا كلشي على دو 1 بلس او كاري موان دو او كاري بلس دو. دوك عطينا هي 3 موان او كاري سور دو. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. وغنمشي معكم لا كيسيون 6. La question 6 قالوا لنا déterminer le minimum de f sur l'intervalle 0 plus infini. غنرجع للطابلوت de variation ولا الطابلوت سين وغنشوف واش ممكن نجبدو منهم من هنا. La question 6 عندنا واحد لا بروبريتي ولا اون بروبوزيسيون في الكور. اش كتقول لنا؟ إلا إف بريم إلا لا فونكسيون ديريفي تأنولات ضروري خصها تكون تأنولا و شونجات لو سين. دونك اش كتلاحظوا هنايا؟ أون إف بريم سانول فين تأنولات إف بريم؟ في الآن. واشنو أخر؟ وهاديك إف بريم شونج دو سين. ولكن رد البال عافاك ديك الشونج دو سين، واش اف بريم شونجات لو سين من الموا لبلوس ولا من البلوس لموا؟ هنايا غنشير غنقول من الموا فيغ بلوس فهاد لو سونس. الا شونجات من الموا لبلوس دونك اش كتلاحظوا هنايا؟ غادي تكون عندنا مينيموم، ولكن الا اف بريم شونجات لو سين من البلوس لموا دونك غتكون كرواسون ديكرواسون، دونك غادي يكون عندك ماكسيموم.
المهم الا شونجات لو سين غادي يكون عندك اكستريموم، و اكستريموم فيه جوج انواع، غير غيكون ماكسيموم ولا مينيموم. في هذه الحاله غادي يكون عندنا مينيموم، علاش؟ لان من الموا للبلوس، كون كان من البلوس للموا غادي يكون عندنا ماكسيموم. الور اشنو؟ الور اف تاع اشنو؟ هنايا رديتو البال كنخدموا على لا فونكسيون ديريفي اف بريم. دوك اش كنقولوا؟ الور اشنو؟ اف تاع شنو؟ تاع داك ليليمون اللي عندك هنا. في هذه الحاله عندنا واحد، دونك اف دو 1 اللي هي موان 2 ها هي. مال هادي اف دو 1 اللي هي موان 2 غادي يكون مينيموم تاع اف اي لو مينيموم دو اف. هنا قبل كاع ما نبدا غنقول سور لانترفال. علاش لانترفال خدامين؟ 0 بلس لانفيني. علاش من لانترفال؟ سور 0 بلس انفيني. منين جبت هادشي؟ ها هو كلشي قدامكم. هادشي اللي قلت هنا راه عندنا بروبوزيسيون في الكور تاع الديريفاسيون دون فونكسيون. دابا هادشي اللي كتبت هنا، هاد الجمله هادي، دابا هنا قلناها بالفرنسي ياك، الا بغينا نرجعوها بالرياضيات ولا صافي راه جاوبنا دابا على لا كيسيون. ما غادي هادشي اللي غنقول دابا ما غادي يحتاجو حتى لا كيسيون بي. مزيان خلي هادشي صافي راه جاوبت. دونك اشنو هو لو مينيموم؟ هو موان 2. مزيان نمشي لا كيسيون بي. قالوا لنا تما اون ديدوير كو بور توت اكس من داك لانترفال اوفير راه الين دو اكس سوبيريور او ايكال بين من اكس موان سا على اكس. مزيان قلنا اف دو 1 اللي هي موان، غير نعاود نكتب هادشي لو مينيموم دابا شنو هو الديفينيسيون تاع هادشي اللي مكتوب؟ شنو هي الديفينيسيون تاعو بالرياضيات بلي زيكس؟ الوغ شنو؟ شوفوا معايا شنو غنكتب. بوغ توت اكس من هاد لانترفال اشنو عندي؟ عندي اف دو اكس ديما غادي تكون سوبيريور مناش من داك لو مينيموم اللي هو موان 2. الوغ بوغ توت اكس من هاد لانترفال غادي نمشي نعوض اف دو اكس. مزيان. الوغ بوغ توت اكس من هاد لانترفال نقدر ندير سوا اكس باش ما نبقاش نعاود كل مره هاد بوغ توت اكس ابارتين. مزيان الا لاحظتوا معايا شنو عندي هنا؟ عندي الين دو اكس، دونك غنحاول ديك الين نعزلها بوحدها. دونك كيفاش غادي نعزلها؟ اسمحوا لي عفاكم، انا خصني واحد، يمكن خصني واحد 2 حيت لا فونكسيون فيها موان 2 اكس. دونك اش غندير؟ غادي نفاكتوريزي، نعزل ديك الين بوحدها. دونك غنفاكتوريزي بهادشي اللي عندي هنا اللي هو 2 اكس. دونك غتبقى لنا هي الين 2 اكس موان 1 سوبيريور من موان 2. منين جبت هاد موان 2؟ ها هي. Alors, pour tout x appartient l'intervalle ouvert 0 plus infini, ln de x moins 1 supérieur مناش. دونك هاد 2 x هادي غادي تمشي لهنا، عطاتينا هي موان 2 على 2 x. ولكن راه ماشي غتمشي غير هكاك، راه ما صحيحش هادشي ديما. علاش 2 x غتمشي لهاد الجي وما غاديش نغير هاد لوردر؟ حيت x ستريكتومون بوزيتيف، بمعنى اخر 2 x تا هي غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. الوغ دوك اش غندير هنا؟ هاد موان زا غتمشي لهاد الجي غتولي بلس 1، بمعنى اخر غناجوتي هنا بلس 1 وهنا بلس 1. دونك الين 2 x غتكون سوبيريور مناش من موان 2. واخا بعدا هاد 2 تقدر تمشي، دوك غتبقى لنا موان زا على x بلس 1. الوغ pour tout x من هاد الانترفال ln
دو اكس غادي تكون سيبيريور مناش. هنايا حاول ترجع الدينوميناتور كوما، غادي تلقاها راه هي اكس موان زا على اكس، لان غناخد هاد الان هادي هي اكس على اكس، دوك عطينا اكس موان زا على الدينوميناتور كوما اللي هو اكس. مزيان، في لا فيديو الجاي ان شاء الله عام قريب ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم البارتي الثانيه من هاد البروبليم، غادي نحاول ندير لا ريبونس ولا الكوريكسيون تاع لا كيسيون 7 ولا كيسيون 8. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.